هل كنتم تعلمون أن رئتيكم تمرران ما يعادل حمولة ناقلة من الهواء بمعدل 20,000 لتر يومياً؟ أو أن تنفسكم يمكن رؤيته في حدقة العين؟ وأن الرئتين هما العضو البشري الوحيد القادر على الطفو؟ هل تقولون هذه ليست معلومات مهمة؟ ربما الأهم هو كيف نحافظ على صحة الرئتين وماذا نفعل عند ضيق التنفس والسعال. هذا وأكثر الآن في صحتك بين يديك. نوبات السعال المؤلمة أمر طبيعي عند الإصابة بنزلة برد، لكن ماذا لو لم يختفي السعال؟ ما الذي قد يكمن وراء السعال المستمر؟ أسئلة كهذه يعرفها طبيب الأسرة مارك هينفيلد وطبيبة أمراض الرئة أندريا إيفانسكي، فالكثير من المرضى يخشون أن يكون وراء السعال المستمر التهاب رئوي، وبالفعل على الأطباء الاهتمام الشديد بهذه الحالة كي يكتشفوا أي مرض خطير. عند حدوث عدوى يؤدي السعال جزءاً من وظيفة التنظيف الطبيعية للمجاري التنفسية، وذلك عبر إزالة المخاط المحمل بالفيروسات والبكتيريا. يجب تشخيص الالتهابات الرئوية بسرعة وعلاجها بالمضادات الحيوية. حالياً نرى التهابات رئوية كثيرة بدون حمى. من الغريب وجود ما يسمى بالالتهاب الرئوي البارد. كان الاعتقاد السائد أن الالتهاب الرئوي مرتبط بحمى تصل ل40 درجة مئوية تقريباً، لكن حالياً هذا لا يحدث غالباً. تظهر علامات الالتهاب الرئوي في تدهور واضح في الحالة العامة ولدى كبار السن في ضغط الدم مع ارتفاع نبض القلب واللهاث. يبدو المرض واضحاً على الشخص بمجرد مشاهدته، فحالته العامة تكون سيئة فعلاً. إلى جانب المسببات المألوفة للالتهاب الرئوي، هناك جراثيم أخرى قد تكون سبباً في تهيج السعال لفترات طويلة. السعال الديكي هو الأكثر شهرة. توجد أيضاً بكتيريا الكلاميديا والمفطورات، وهي بكتيريا لا يعرفها كثيرون، وقد تسبب السعال كسعال الديكي. عند الاشتباه توفر المسحة الطبية أو فحص الدم النتيجة النهائية، وبعدها يتم وصف المضاد الحيوي المناسب. إيميلي دوربموند أيضاً تعاني من نوبة سعال منذ أسابيع. بدأ الأمر بعدوى فيروسية عادية، ثم تطور بسرعة إلى حمى قوية، ثم تحول في وقت ما إلى التهاب في الشعب الهوائية. ورغم انتهاء جرعة المضادات الحيوية قبل 3 أسابيع تقريبا، لكن السعال موجود. شخصت طبيبتها حالتها بسعال ما بعد العدوى. الشعاب الهوائية لا تزال متهيجة وحساسة للغاية، فأي محفز بسيط يؤدي لاستجابة ما يعرف بمنعكس السعال الذي يعمل تلقائياً. تنغلق القصبة الهوائية وتقوم عضلات البطن والحجاب الحاجز والقفص الصدري برفع الضغط في الرئة كي ينتفخ المجرى الهوائي فجأة ويندفع الهواء بقوة في دفعة سعال. يلاحظ الأطباء أن سعال ما بعد العدوى في تزايد حالياً. تتم مناقشة أسباب مختلفة له، كتلوث الهواء الذي يهيج المجاري التنفسية. نعرف أن التلوث بالمواد الضارة يتزايد، كما أن التغيرات المناخية تؤدي لزيادة عدد الإصابات بالعدوى أيضاً. الخبر الجيد هو أن سعال ما بعد العدوى يختفي عادة من تلقاء نفسه. عندما يسعل الشخص في حالة السعال التهيجي الجاف، فإنه غالباً ما يدخل في نوبة سعال حقيقية. لذلك أنصح عادة بالتنحنح البسيط لإخراج البلغم وبدون ضغط شديد وعدم كتمه. هذا ليس سهلاً دائماً، فالنوبات تأتي غالباً ليلاً، ما يعرض الجسم لإجهاد شديد. العواقب المحتملة: قيء أو حدوث بول لا إرادي، أو صداع أو كسور في الأضلاع، وآلام بطن وتصلب عضلات وإرهاق. في حالات كهذه يصف مارك هينفيلد قطرة كودين كمهدئ للسعال أثناء الليل، وكورتيزون لتهدئة الشعب الهوائية.
يجب أن يخلد المرء للسكينة ليلا، فالشعب الهوائية لا تستطيع التعافي إذا تعرضت للتسارع مئات المرات ليلا بسرعة تصل إلى 200 كيلومتر في الساعة، ما يزيد التهيج. إنها حلقة مفرغة، فالهدف نيل الراحة بما في ذلك النفسية والعاطفية. لكن إذا لم يحدث تحسن بعد مرور 6 إلى 8 أسابيع، يجب التفكير في مسببات أخرى للسعال. أحيانا تكون هناك أسباب مختلفة تماما، فربما يعاني المريض من التهاب جيوب أنفية مزمن، حيث يسيل المخاط دائما من الجيوب إلى الجزء الخلفي من الحلق، وهذا يسبب تهيجا للسعال. أو يكون السبب حرقة المعدة، الارتجاع المريئي، أو آثارا جانبية لأدوية. تحسنت حالة ساندرا براغمان بالعلاج بالكورتيزون وقطرة الكودين فوراً، فبعد أيام قليلة اختفى تهيج السعال وتمكنت أخيراً من النوم بشكل متواصل. إذا ترافق السعال مع الحمى والشعور الشديد بالتوعك، قد يكون ذلك التهابا رئويا، عندها تجب مراجعة الطبيب فورا، فالالتهاب الرئوي قد يكون قاتلا خاصة لدى كبار السن. أما العبء الأكبر على جهازنا التنفسي فهو التدخين، فهو يدمر أنسجة الرئة، وغالبا ما يسبب سرطان الرئة والانسداد الرئوي المزمن. وسعال المدخنين ليس أمرا بسيطا، بل غالبا ما يكون إشارة مبكرة على مرض غير قابل للشفاء. تعمل رئتنا بجهد طوال حياتنا، ولا ينبغي أن نجعل عملهما أصعب. شهيق وزفير، هذا الإيقاع هو ما يشكل حياتنا. أحيانا نتنفس بسرعة وأحيانا ببطء. الرئتان تحددان وتيرة عمل أعضاء كثيرة في الجسم، بل تؤثران حتى في مزاجنا. فكل خلية تقريبا تحتاج إلى الأكسجين لتشغيل أفرانها الداخلية، الميتوكوندريا، التي تنتج الطاقة على مدار الساعة بعملية تشبه الاحتراق، وينتج عنها ثاني أكسيد الكربون. مهمة الرئتين هي إدخال الأكسجين إلى الدم والتخلص من ثاني أكسيد الكربون، مهمة بالغة الأهمية، ولذلك تتعاون معها أجزاء أخرى من الجسم. فالحجاب الحاجز والعضلات بين الضلوع يوسعان الرئتين. ليتدفق الهواء عبر الفم نزولا إلى الشعب الهوائية. يتكون نسيج الرئتين من ملايين الحويصلات الهوائية الصغيرة. هنا يحدث تبادل الأكسجين وثاني أكسيد الكربون. ويراقب الجزء السفلي من جذع الدماغ هذه المستويات في الدم ويضبط التنفس وفقا لذلك، ولكن هناك ما هو أكثر. فمركز الإنذار الداخلي في أجسامنا هو الجهاز العصبي الودي، يتفاعل مع مشاعرنا. فعندما نشعر بالخوف يسرع وتيرة تنفسنا ليضمن حصول الدماغ والعضلات على كمية كافية من الأكسجين. وعندما نشعر بالأمان يتدخل الجهاز العصبي اللاودي ليبطئ التنفس ويعيد الهدوء للجسم. ويمكن أن يحدث العكس أيضا، فبما أننا قادرون على التحكم في تنفسنا بوعي يمكننا جعله أسرع أو أبطأ، أو حتى حبس أنفاسنا، وهذا يؤثر في الجسم كله. فالتنفس الهادئ والعميق يخفض نبض القلب وضغط الدم، ويقلل التوتر والقلق، ويمنحنا هدوءا وتركيزا أفضل، ويحسن مهاراتنا الحركية أيضا، ويساعدنا على النوم. هل سبق أن انتبهتم فعلا لطريقة تنفسكم؟ أم لا تلاحظون رئتيكم إلا عندما تجهدان بشدة؟ يمكنكم الآن تغيير ذلك، فالتنفس بوعي مهارة يمكن التدرب عليها، وقد تكون مفيدة جدا في حياتنا اليومية. كلاوديا سكايا تساعد الناس على الحفاظ على لياقتهم البدنية. التركيز في هذا التمرين لا ينصب على العضلات بل على التنفس. يكمن التحدي في التنفس عبر الأنف فقط، بغض النظر عن مدى صعوبة ذلك. يتم التدريب على هذا هنا في أيام الثلاثاء أسبوعيا.
تعرفت على الدورة عن طريق صديقة، وبما أني أغني على المسرح فأنا مهتمة بالحفاظ على تنفس متحكم فيه. في وقتنا الحالي كل شيء سريع ويصيبنا بالتوتر النفسي. من المهم أن يخلق المرء لنفسه واحة من الهدوء عبر التنفس ليستطيع الهروب من ضغوط الحياة اليومية. كلاوديا سكايا تقوم بالتدريس بتقنية بوتيكو التي طورها طبيب أوكراني في خمسينيات القرن الماضي. حاولوا الشعور بنسمة الهواء على السبابة أثناء الشهيق والزفير. تفترض تقنية بوتيكيو أن التنفس المفرط يسبب أمراضاً عديدة ويمكننا تغيير هذا النمط. في هذه الوضعية يتم تقليل عمق الشهيق تلقائياً. في كل حصة يقيس المشاركون وقفة السيطرة، أي كم يمكن للشخص فيها حبس أنفاسه بشكل مريح. بعد زفير هادئ نغلق الأنف بالإبهام والسبابة، ثم يحبس النفس، ولكن ليس لأطول فترة ممكنة، بل إلى أن تحين الرغبة في الشهيق مجدداً، بحيث يمكن بعدها للمرء مواصلة التنفس بشكل طبيعي. الهدف 45 ثانية. كلاوديا سكايا تحقق هذا الوقت عادة بسهولة، ولكن اليوم لم تنجح تماما، فوجود كاميراتنا يربكها. لكن ما الذي يستفيده المشاركون من هذا التدريب؟ ألاحظ ذلك في حياتي اليومية وأثناء الغناء. تنفسي أصبح أكثر انضباطاً وأصبحت أكثر وعياً بذاتي وبتنفسي. عندما أحاول تقليل تنفسي عبر الفم أشعر بتحسن في حالتي العامة. ركضت في ماراثون العام الماضي وحققت زماناً أفضل لأنني كنت أتنفس فقط عبر أنفي. التنفس بوعي يساعد أيضاً في حالات الربو، فقد عانت كلاوديا سكايا من الربو منذ شبابها، ثم مارست تمارين تقنية بوتيكيو لساعتين يومياً لمدة 6 أشهر. اختفت أعراض الربو تماماً، ولم أعد بحاجة لتناول الأدوية، ولم أعد أعاني من ضيق التنفس. حالتي الصحية تحسنت بشكل كبير، وصارت لدي طاقة أكثر بكثير، كما تحسن أدائي الرياضي وجودة حياتي. في الحقيقة أشعر وكأني إنسان جديد. تشير الدراسات إلى أن تقنية بوتيكو قد تساعد فعلا مرضى الربو على تحسين التنفس وتقليل حاجتهم إلى الأدوية. عالميا يعاني نحو 300 مليون شخص من الربو. في فيتنام لا تتجاوز النسبة 2%، بينما تصل في أستراليا إلى 33%، ويرجح أن السبب يعود إلى اختلافات وراثية. في حالة الربو يكون الغشاء المخاطي المبطن للممرات الهوائية في حالة التهاب دائم، ما يسبب السعال والضعف وأحيانا نوبات شديدة من ضيق التنفس، وما من علاج شاف للمرض. الأدوية المحتوية على الكورتيزون تساعد في تخفيف الأعراض، لكنها تحمل مخاطر كهشاشة العظام والسكري وتضرر الكلى، لكن توجد حالياً بدائل. هذا برنامجها الرياضي البسيط، 10 دقائق من التدريب المكثف. لم يعد التمرين مشكلة بالنسبة لدوروتا مانكوفسكا رغم معاناتها من الربو الحاد. الفضل على الأرجح يعود للدواء الذي أتناوله، فهو ميزة كبيرة لي شخصياً على الأقل. حالتي تحسنت بوضوح. في الماضي كنت مضطرة لتناول جرعات كبيرة من الكورتيزون، ما تسبب في زيادة وزني، أما الآن فلا أواجه أي مشكلة. تتلقى دوروتا دواء غير معروف نسبياً ويسمى العلاج البيولوجي، وهو على عكس الأدوية التقليدية، لا ينتج كيميائياً بل بتقنية بيولوجية من خلايا حية. تعاني دوروتا من نوبات ربو حادة واضطرت لتناول الكورتيزون لسنوات، لكنه قد يسبب آثاراً جانبية كزيادة الوزن أو ارتفاع ضغط الدم أو كسور العظام.
آنذاك كان العلاج يبدأ بجرعات عالية ثم يخفض تدريجيا، وكانت حالتي تتحسن لمدة أسبوع أو أسبوعين ثم تحدث كارثة أخرى فأضطر لدخول المستشفى، ثم أبدأ بتناول جرعات عالية من الكورتيزون مجددا ثم أخفضها. استمرت الحلقات المفرغة لسنتين أو 3. دوروتا 37 عاماً، تتلقى علاجاً بيولوجياً جديداً وتزور طبيبها اليوم لإجراء فحص روتيني. منذ بدء دوروتا بالعلاج الجديد لم تعد بحاجة لزيارة قسم الطوارئ أو تناول أقراص الكورتيزون، فالأدوية البيولوجية تستهدف سبب المرض وتمنع الالتهاب بدلاً من الاكتفاء بتخفيف الأعراض. بالنسبة لمرضى الربو الشديد تمثل هذه الأدوية نقلة نوعية تغير مسار المرض جذريا. يطلب من دوروتا هنا أن تتنفس بعمق وأن تطرد الهواء للخارج. تحسن الوضع فجأة. في البداية كان من الصعب تصديق ذلك، لكن الآن تأكدنا من فعاليته. كان الهدف سابقاً منع تدهور الربو الشديد، أما اليوم فبات الشفاء ممكناً بفضل الأدوية البيولوجية. لم يكن شفاء الربو ممكنا ولا حتى مرور عام بلا مشاكل. أقصى ما كنا نطمح إليه هو هدأة المرض، أن يبقى موجودا من دون أعراض، وهو ما لم يكن ممكنا في حالتها السابقة. تحسن حالة دوروتا ليس استثناء، فالدراسات تظهر أن 92% من مرضى الربو الشديد قللوا أو أوقفوا بخاخ الكورتيزون بعد استخدام الأدوية البيولوجية، لكنها باهظة الثمن، لذلك تخصص عادة للحالات الشديدة فقط. ذلك سينقذ هؤلاء المرضى ويجنبهم زيارة المشافي بسبب النوبات الحادة. تحقن دوروتا نفسها بدواء بيولوجي كل شهرين، ورغم أنها تزيد من قابلية إصابتها بالعدوى، إلا أن لهذه الأدوية آثاراً جانبية أقل من الكورتيزون، وتبقى المتابعة الطبية ضرورية لتفادي نتائج طويلة الأمد. جودة حياتي تحسنت كثيراً، أعيش بشكل طبيعي وأمارس ما أشاء بحرية. تحسنت حالة دوروتا كثيراً ولم تعد تعاني تقريباً من أي أعراض، وتأمل أن يستمر ذلك. السعال المستمر سبب كاف لزيارة الطبيب، فقد يكون السعال الديكي وهو عدوى بكتيرية خطيرة تصيب خصوصاً الرضع والأطفال والمراهقين، أو قد يكون السل وهو أيضاً مرض تسببه البكتيريا. لكن السعال قد يشير كذلك إلى قصور في القلب أو إلى الارتجاع المريئي عندما يرتفع حمض المعدة ويدخل إلى الممرات الهوائية. ولدى كبار السن تحديداً يمكن أن يكون ضيق التنفس إنذاراً خطيراً بل مهدداً للحياة. أوتا شاف في طريقها للطبيب لإجراء فحص متابعة. قبل أسابيع نجت ذات 66 عاماً من انسداد رئوي كاد يودي بحياتها. بدأ الأمر بسعال عابر ثم داهمها ضيق تنفس حاد وشعور مفاجئ بالدوار. استيقظت باكراً، وقفت لبضع ثوان ثم عدت للسرير فوراً، فقد كنت على وشك الإغماء. وعندما لاحظت اللون الأزرق في شفتي أدركت أن الأمر أخطر من مجرد نزلة برد. لم أستطع البقاء على قدمي طويلاً، فاتصلت بالإسعاف. نجوت في اللحظة الأخيرة. ينشأ الانسداد الرئوي نتيجة جلطة دموية تتكون غالباً في أوردة الساقين أو الحوض، وقد تتسبب في تورم وألم في الساق، لكنها كثيراً ما تمر من دون أن تلاحظ. وأحياناً تنفصل هذه الجلطة فتنتقل في مجرى الدم عبر الجانب الأيمن من القلب إلى الرئتين، حيث قد تسد أحد الأوعية الدموية ما يعوق تدفق الدم.
يختل تبادل الغازات فيقل وصول الأكسجين إلى الدم ويرتفع الضغط في دورة الدم الرئوية، ما يجهد الجانب الأيمن من القلب. تبين أن الجلطة لدى أوتا مصدرها وريد في أسفل الساق من دون أن تشعر بها. أمضت 10 أيام في المستشفى، بينها أيام في العنايات المركزة تحت إشراف الطبيب فيليب شيدل الذي يسأل عن حالتها بعد الخروج من المستشفى. ألهث عند صعود الدراج وأتعب أحياناً بعد 500 متر فقط، رغم شعوري بأنني أستطيع المشي لمسافة أطول. ترك سبب الانسداد الرئوي من دون علاج قد تكون عواقبه خطيرة. قد تنفصل أجزاء أخرى من الجلطة فتسد الأوعية الرئوية تماماً، ما قد يؤدي إلى توقف الدورة الدموية والقلب ويهدد الحياة. تلقت أوتا علاجاً بمميعات الدم للمساعدة على إذابة الجلطة. بسبب تأثر القلب بالانسداد الرئوي أجرينا لها استئصالاً للخثرة عبر قسطرة في الشرايين الرئوية، ما خفف الضغط عن القلب. أبرز أسباب الإصابة بالخثرات هي قلة الحركة والركود الطويل والجراحات الكبرى والسرطان، كما تزيد السن والسمنة واضطرابات التخثر والهرمونات وبعض الأدوية والحمل وتوسع الأوردة والتدخين من الخطر ومن أشكال العدوى الحادة والأمراض المزمنة، وغالباً ما تجتمع عدة عوامل معاً. على من أصيب سابقاً بجلطة أو بانسداد رئوي اتخاذ احتياطات إضافية عند السفر الطويل أو قبل الإجراءات الطبية، كحقن مميع للدم وارتداء جوارب ضاغطة والحركة بانتظام. يتعين على أوتا شاف الآن تناول مميعات للدم وارتداء جوارب ضاغطة، وهي تأمل أن تستعيد عافيتها قريباً. كباقي أعضاء الجسم تستفيد رئتنا كثيراً من التمارين الرياضية كذلك، فتمارين التحمل تقوي عضلات التنفس ما يساعدنا على التنفس بعمق أكبر، كما تحسن الحركة قدرة الجسم على امتصاص الأكسجين وتساعد في التخلص من المخاط. ويمكن للمرء أن يفعل شيئاً آخر، الغناء. تفرغ مارايك مولا البالغة 36 عاماً مشاعرها عبر جلسة أسبوعية للعلاج بالغناء، فكبت احتياجاتها ومحاولة إرضاء الجميع أرهقاها وسببا لها المرض. أصبت قبل عامين باحتراق وظيفي وشخصت حالتي رسمياً. بقيت في المنزل فترة طويلة ووصف لي طبيب الأسرة هذا العلاج. في عيادة كريستين ماركفارت تعلمت التعبير عن حالتها المزاجية من خلال صوتها. أستعيد مشاعر افتقدتها طويلاً. أتعلم أن أقبل بها وأن أدركها وأعبر عنها. إن كنت غاضبة أسمح بإظهار الغضب، وإن كنت سعيدة أسمح لنفسي بأن أبدو سعيدة. ما ألاحظه هو أن الناس يتعلمون من جديد الإصغاء إلى أجسادهم والتواصل مع عالمهم الداخلي. تشرف كريستينا على نحو 20 مريضاً شهرياً، بعضهم يعاني اضطرابات صوتية أو آثار سكتة دماغية، وآخرون يستخدمون أصواتهم مهنياً كالمعلمين والممثلين والمغنين. الغناء يعزز الصحة، فهو يفعل نحو 100 عضلة في الجسم، بينها الأحبال الصوتية والرئتان والحجاب الحاجز. يتنفس المغنون ملء القفص الصدري وبعمق نحو البطن، ما يزيد الأكسجين ويخفض النبض وضغط الدم ويرخي العضلات.
ينشط الدماغ ويحرك عضلات كبيرة، وغالبا ما يمارس واقفا، ما يعزز الدورة الدموية وصحة القلب. ترديد المانترا بشكل خاص له أثر إيجابي، إذ يساعد على التخلص من التوتر وتهدئة التنفس. يطيل الغناء إيقاع التنفس ويجعله أقل وأعمق، كما تساعد العبارات المتكررة على الاسترخاء. لأنها تتكرر باستمرار لا يتلقى الدماغ محفزات جديدة، ومع الوقت يهدأ. يفتح الغناء طرقاً للانسجام بين التنفس والجسد، ما يعزز الصحة. Just the two of us, building castles in the sky, just the two of us. وإن أردتم تحسين صحتكم أكثر، تابعوا برنامج صحتك بين يديك بانتظام. إلى أن نلتقي في عددنا المقبل، دمتم بخير وإلى اللقاء.